عليكم، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، تكونوا كامل لاباس. الفيديو تاع اليوم راح يكون منتجات اللي انا استعملتهم كانوا top ولا flop. دوكا نبدا بالواحد بالواحد وراح نقول لكم كامل est-ce que عجبوني ou pas. درتهم لكم في un sachet ودوكا نقول لكم هاد المنتجات عندهم اكثر من شهرين هما عندي. Chaque fois نستعمل حاجة نقول. عندنا هاد la crème hydratante من عند la marque ميكسا. شوفوا هادي parmi mes top، كي نقول لكم mes top mes top، تيدغاتي super bien. الناس اللي جربوها على بالهم مالي من نهضر، واللي ما جربوهاش نتمنى تجربوها parce que بزاف بزاف مليحة. En plus تشد la durée تاعها 12 mois ماشي 6 mois، donc تشد لكم، تقدر تشد لكم، bon الا كان عندكم حاجات واحد اخرين راح تشد لكم حتى ل 3 mois 4 mois normal اللي كنتو تستعملوها بصفة يومية. En plus الحاجة اللي تعجبني هي هذه، في تكونوا مزروبين hop hop هكذا c'est bon. بزاف pratique، تقدروا تحطوها في la cuisine، تقدروا تحطوها في salle de bain et tout. هكذا راح تخلي لكم شنو نقولوا، تخليكم دائما تيدغاتيو يديكم ولا le corps تاعكم ولا هادية. صافي mes top. عندنا ثاني هاد le gel nettoyant كما كنتو تشوفوا aqua gel hydratant، وصح ما كذبوش، vraiment يدغاتي la peau. مول ما تغسلوا به تحسوا la peau تاعكم بزاف نقية. Aussi شوفوا facile à utiliser، ما تقعدوا تفتحوا ما تقعدوا تغلقوا. و en plus le prix تاعو، يعني انا شد لي هذا، شد لي بالك واحد 6 mois هكذاك ونستعملو بصفة. هذا تاني نسيت ما قلت لكمش، هذا parmi mes top، هذا تاني mes top. نجو لهاد le gel douche. هاد le gel douche شريتو ماشي غالي، c'est vrai que يشد parce que شوفوا القرعة تاعو بزاف كبيرة، ما حبش يخلص. بدلت شحال من خطره ما حبش يخلص. Mais la vérité ما عجبنيش بزاف، ريحتو ماشي حتى لتم، genre مع الاول تحسوا بلي bien mais ما تكرهوش، تو كي تقعد لكم ريحه toujours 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 تكرهوها. Alors هذا parmi mes flops. En plus نجو لهاد déodorant. هاد déodorant من عند ناريتا كيما كنتو تشوفوا، c'est vrai que ريحتها شابه بصح انا ماشي mon genre هاد les déodorants اللي يريحو بزاف، parce que انا déodorant pour moi نحبو يريح savon، يحبو يريح ريحه نقا ماشي ريحه ريحه، parce que كان نعرق et tout راح تولي ريحه catastrophe. Alors je préfère اللي يريحو ريحه نقا ولا ريحه تاع عفسه باينة ولا ما معليش، essentiel ماشي هادو ما اللي يريحو بزاف. هادي ريحتها بزاف قاصحة، alors انا بينو بين، donc ماشي ونقدر نقولها نحطها مع mes flops. La vérité جاتني cadeau، c'est pour ça اللي ما قدرتش نرميها واستعملتها حتى لاخر قطرة. ومبعد جينا لهدايا ريكسونا aussi هاد déodorant. هذا انا نحب نفضل هاد ال genre تاع les déodorants في الصيف. انا هذا كان خلاص لي عنده في سبتمبر ولا وخبيتو باش ندير لكم به la vidéo في الصيف برك. في الشتا ما je préfère les sticks، شوية stick وخلاص، parce que في الشتا ما نعرقوش بزاف وكي نحافظوا على النظافة تاعنا عمرنا ما حنريحو. بصح هدايا يروح mes top. نجو لهادوما les après-shampoings تاع Le Petit Marseillais. كيما راكم تشوفوا Le Petit Marseillais، شوفوا la preuve بلي هادوما ما عندهم صافي. انا يشد لي واحد parce que نغسل وحدي انا بك اللي ندير après-shampoing، donc يشد لي presque un mois même pas، يعني parce que شحال نغسلو deux fois par semaine. كل ما تخلص لي وحده نسي وحده اخرى، وجربت كامل la gamme تاعهم. Je préfère هادو تاع les tubes على الاخرين. كي تكمل ان شاء الله نوريها لكم. Voilà عندنا هنايا بالعسل وال camomille، بابونج والعسل. هنا عندنا بزبدة الزيتون و gelée royale، وهنايا عندنا eau de coco و fleur d'oranger. كامل ملاح، كامل يروحوا ملاح، وهادوما parmi mes top. لهاد aussi gel douche vanille coco يريح ملاح la vérité، ولا la bouteille ديالو صغيرة وفيه شغل الحبيبات لتحت. هذوك الحبيبات كي تزيدو تحطوهم فوق la peau تاعكم يزيدو on dirait يقوموا لكم la peau تاعكم. هذا عجبني، يعني نقدر نمدلو 7 على 10، ماشي 7 ولا 6 على 10، ماشي top top mais. Ça va، مقدرش نحطو مع les flops، mais نحطو هنايا مع les tops. عندنا aussi هاد ال gommage من عند Vague d'éclat، je pense هذا هو Vague d'éclat، و la vérité ما عجبنيش هدايا، big flop، ما عجبنيش كامل. Pourtant يشد وطويل، يشد بزاف des années، mais ما عجبنيش كامل، ما يقوميش كامل مليح. En plus في واحد الريحة قصحه تاع، هي c'est vrai بالخيار، mais ريحته قصحه بزاف وما يقوميش كامل مليح. Donc هذايا big flop. ما نعرف، كاين بزاف يعجبهم، ماشي معناتها منتج ما عجبنيش انا ما معناتها راح ما يعجبكمش نتوما، كل واحد و la peau تاعو. عندنا هاد le blush، ال blush من عند Naked. Normalement شوفوا tellement طول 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 شي خلاص، حتى شكيت فيه، رميتو parce que خفت يدير لي الحب ولا، mais هدايا parmi mes tops، حاجة مليحة بزاف. ما على بالي تقولوا لي واش ال produit هدايا، mais هدايا c'est un démaquillant ولا eau micellaire تاع Nivea، mais انا عندي طبيعة نحي هادوك les tickets اللي يجوا من الفوق، mais حبيت نهضر لكم عليه ونقول لكم بلي انا pour moi un top، vraiment vraiment vraiment، malgré شوفوا malgré يحرق في العينين، mais je le trouve مليح. صافي ديروا غير خطره ينحي لكم، يديماكي لكم super bien. Alors هاد l'eau micellaire تاع Nivea نفاليديها، top. Aussi هادي كنت شاركتها معكم في مشترياتي، هادوما تاع الصيف، les déodorants كما قلت لكم، هادوما اللي ريحو بزاف تاع الصيف، ريحتها vanille من عند Le Petit Marseillais. هادي تاني نعتبرها من les tops ديالي. راك تقولوا لي بلي هادو كامل des tops؟ Oui، هادو كامل des tops. راح نقول لكم رايي بنحياد، يعني ماشي زعما هادية big top. وشوفوا، تعلموا تشرو الحاجة اللي تعجبكم، ماشي تبعوك شي وحده حبت تشري ولا شرات déjà وقالت لكم باللي voilà مليح. Non، essayez نتوما واش راكو حابين، que ce soit للريحه ولا المكونات ولا نتوما واش تحبوا. دوكا شوية ال make-up. Normalement راح تقولوا لي هاد le pot فارغ، قلت لكم عندي طبيعة نحي les tickets، mais bon. هادية c'est la crème hydratante تاع Diadermine. Alors واش نقول لكم، هادية parmi، c'est un gel pour ماشي une crème، c'est un gel اللي يخلي لكم la peau تاعكم بزاف hydratée وبزاف مليح و big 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 top ليه. هدايا top، قلت لكم Diadermine. من بعد نحط لكم la photo هنايا وشوفوها. هادية c'est un gel hydratant بزاف، يخلي لكم la peau ديالكم مليحه. انا نستعملو بزاف في الصيف parce que la peau تاعي تزيد بزاف، وفي الشتا نرومبلاسيه بهادوما. هادية تاع L'Oréal، دوك نوري لكم وحده كيما هي. وعندنا هذه تانيت تاع L'Oréal White Perfect، كنت وريتها لكم déjà. هذه بزاف بزاف تعجبني surtout في الشتا، عبالكم تيدغاتي لكم super bien. هذه تانيت mes tops. اش قلت لكم، شرو الحاجات اللي نتوما تحسوهم. شوفوا قبل ديروا بحث على la peau تاعكم، شوفوا واش يساعدها واش ما يساعدهاش، وروحوا نتوما شرو par rapport la peau تاعكم. تسنى حتى واحد يقول لكم عجب هذه مليحة ولا هذه. شوفوا نتوما type de peau ديالكم، الا قدرتوا تروحوا للطبيب c'est mieux، وشرو واش يساعدكم. قلت لكم عليها la même que هذه، هذه night crème، عندي day crème. Alors انا كملت هذه day crème parce que نستعملها بزاف هي وهذه، و night crème قعد لي شويه، دوك هذه ثاني تخلص. Voilà la crème hydratante هذه تاع Nivea. هذه vraiment الا تستعملوها ليد même ليديكم، يعني بزاف ما تابسوربيهاش شنو نقولوا la peau وتقعد لكم هكذاك من الفوق. هذه ننصح بها بزاف اللي عندهم بشره. انا ديما نقول ما نشريهاش ونعاود نطيح في نفس الغلطة ونعاود نشريها. ما نعرف عندنا حنين Nivea ولا ما على باليش. هذه انا pour moi big flop par rapport ل ma peau ولا skin ديالي، هذه flop. نجو دوكا لهاد الوسمو fond de teint من عند Elizabeth Arden New York. Voilà، normalement الناس يعرفوها. هذه البنات بزاف top، عندها full coverage، صح ليه زعما المناسبات ولا العراس ولا top du top du top. En plus تجي lisse على la peau، ما تحسوهاش كامل ثقيلة وكلش، mais ماشي تاع كل يوم. هادية ماشي تاع كل يوم، puisque قلت لكم تقدروا ديروا تنقصوا شغل منها، ديروا crème hydratante وديروها تابليكيوها تاني تجيكم مليحة. هادية parmi mes tops، donc نحطوها منا. هادية top. En plus الحاجة اللي ما عجبتنيش فيها le prix تاعها، تجي شوية غالية، هذا ما كان. Sinon الخدمة تاعها ك fond de teint تخدمها بامتياز. نجو لهادية ال fond de teint تاع Bourjois Healthy Mix كيما كنتو تشوفوا. هادية تاني هايلة، هادية تعجبني بزاف. علاش؟ وشنو انا la peau تاعي مزيته، لازم نستعمل une poudre، soit fond de teint poudre ولا une poudre libre، puisque تقعد مزيته. يعني هذا parmi تاني بزاف ساعدتني. انا ما عنديش problème في les fonds de teint كلش، puisque عندي une peau grasse، mais تقعد تبريي في وجهي. Par contre هادية mate، هادية mate، هادي تقعد تبريي. Donc j'étais obligée باش ندير اش نقولوا une poudre libre ولا une poudre تاع fond de teint تكون en poudre. وهلا كملتها وشريت واحدة اخرى، بصح ماشي هادية، ماشي la même، واحدة اخرى تاع Bourjois. ال prix تاعها abordable par rapport ال fond de teint les deux marques، en plus de ça مليح. نجو لهذا le stick هذا اللي كنت ما نعرف الا وريته لكم ou pas، déodorant anti-transpirant 48 heures من عند la marque Vichy. Voilà هاي لك. Mais البنات la vérité انا صح عجبني وفي الصيف بزاف ساعدني، mais المكونات تاعو فيهم الالومنيوم. صبروا دقيقة نفتح ونوري لكم. البنات شوفوا الومنيوم من راهي، هاي لك شفتوها مكونات ديالهم، وفيه même الكحول والالومنيوم كما معروف عليه انه بزاف يضر البشرة ويبقى في les pores تاعنا لمدة طويلة. علاش؟ شنو ال but تاع الالومنيوم؟ انه يغلق les pores وكلش، وهذه حاجة اللي بزاف تضر le corps. ما شكيتش نعاود نزيد نشريه، و je préfère نولي ندورها les déodorants هادوك naturels. Donc هدايا pour moi un big flop، puisque كي شريتوه ما قريتش لداخل بلي فيه الومنيوم. Alors à éviter بالنسبة لصحتنا، ماشي نكريتيكي le produit في حد ذاته. انا في الصيف استعملته وكان صح ما يخلينيش نعرق et tout، mais هذايا كشي يسموها غلطه كبيرة، ما لازمش نعاودها. Toujours ما عندوش le ticket. هذايا normalement من عند Andrea Dotti ولا مليح، normal ما يزيدش شعر ومليح، نديروه هنا مع ميك اب. هاد الغسال ما فهمتش واش خداني، احد شريتو يلبس كامل شفرتين، يكسرهم، ديرهم هكا يطيحو كامل، ماشي هو اللي يطيح، شفرتك اللي يطيحو. Donc هدايا mes flops. وعندنا هادي يا خوتي ما على باليش من marque شريتها 15 mille. الحواجب شوفوا قعدت لي فايت عامين هاد الباطه، وشوفوا تشرشحت كامل، mais هادي big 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 top. هاد la crème تاع شعر، هاي لك crème coiffante Natura ولا باسمها. هادي big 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 flop، parce que انا شعري مزيت، alors كي نديرها ما نحكي لكمش واش راهو يصرى فوسمو، قولوا لي، في شعري يولي يقطر زيت، يقطر زيت.